اهلين وسهلين البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويسوقكم هذا الفيديو بصحة جيدة ربي. كما تتشاهدوا البنات، بديت معكم الروتين من الصباح يا اختي حتى العشية ان شاء الله. كما تتشاهدوا اختكم الصباح لافابو غارق مواعن وغادي ندوزهم ان شاء الله. درت شوية ديال الجافيل وصافي. كما تتشاهدوا البنات غادي ندوز هذوك الماعنات. سمحوا لي البنات تنغبر عليكم والله العظيم مع الظروف وصافي، ما كرهتش نبقى نحط لكم يوميا الفيديوهات، واني بحكم الظروف قلت لكم مرة مرة كيطيح ال moral. لكم عارفين اليوتيوب راه شي حاجة قاصحة، راه ما يحس بك على اللي دايرين اليوتيوب وصافي. البنات هادشي اللي كان، قبلوا على الفيديوهات ديال اختكم المتواضعة. البنات اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله، غادي نخمل هاد الكوزينة هادي، غادي نغسلها واحد شوية وغادي نطرفها. وهذا الشيء اللي كان البنات، كنتمنى من الله تدعموا اختكم وما تنساوش اللايك لاختكم الا كان الفيديوهات ديالي كيعجبكم من طبيعة الحال والمحتوى اللي كندير. ما تنساوش الاشتراك، اللي باقي ما مشتركش عندنا يشترك، مرحبا والف مرحبا، ويعملنا شي commentaire مزيون يا اختي كتحفيز. وصافي البنات كما تتشاهدوا اختكم غادي نغسل هذوك المواعن كاملين وغادي نخليكم دابا مع la vidéo، نرجع. كما تتشاهدوا البنات اختكم غادي نغسل هاد الرخامه، درت ليها شوية ديال الحلفه والتيت باش تنقى، وكما تتشوفوا انا تنشلل دابا بالماء. مسحت هذيك البلاصة حيت كان الضو تما البنات، مسحتها عا بالكتانه داكشي خفت لا نقيس الضو. واحد النهار البنات والله الا نعاودها لكم بحال القصة، واحد النهار بغيت نخمل ايوا ونجيب داك ال produit، هذاك ال produit اللي كيحيد السام وكيحيد، المهم راه قابط لك كترشي على الحاجة ورجعي تتمسحي كيرجع اي حاجة رشيتيها عليه. داك الو، داك ال produit ديال الو صراحة زوين البنات، ها هو ولا قليل في الهريه، قليل عند من تيكون دابا. ورشيتو ومشيت تنخمل شوية ونجي ونصيب النقاصه تتغوت تيقول لي يا ولدي واش درتي يا ماما، واش بغيتي تحرقينا؟ رشيت حتى النقاصه، حيت هاد النقاصه هادي اللي كتبان لكم ما كتبانش لكم كاينه تحت الكانون، هذيك كتكون كترش عليها الزيت، كتراكم عارفين داك الليدام. وهي صفراء بداك ليدام. صافي وقلت بلاتي رش عليها ال produit، وداك ال produit دخل ليا للضو بدات وصافي شوية وغتشعل العافيه. الله دار التاويل ديال الخير. صافي ومشيت هبطت المكانه، هبطت ال disjoncteur، جا ولدي حيد لها دوك الخيوطه، وراه باقا الان البنات والله العظيم الا من الخوف اللي شتا داك النهار باقا الان هذيك النقاصه ما رديتش ليها الخيوطه، راه هي كتبان لكم، ها هي كاينه لهاد الجهة الان البنات، باقي ما رديتش ليها الخيوطه ديالها. هي اللي كتشعل البوله ديال la cour النقاصه ديالها. ايوا صافي جا ولدي بعدا نقض الموقف، حيد ليها دوك الخيوطه صافي، ورجع ورديت ال disjoncteur صافي، وبديت تنخمل على خاطري. قلت هادي دير ليا العقل، ما عمري نقيس النقاسه بالماء ولا بشي produit هكا. والله العظيم البنات الا داك النهار دار الله التاويل ديال الخير. اما راه كون مشيت للبيوت كنخمل ما نجي نصيبش العافية شعلات، عاجيت عنشرب من الكوزينة مع رشيتو في الكوزينة صافي، ومشيت انا للبيوته. ايوا صافي ما نجي ما نصيبها صافي، قلت لكم بقى شوية وتشعل العافية الله يستر. تنسمع واحد الصوت تنقول منين جا هذا الصوت هذا؟ الساعة جاي من النقاصه اللي رشيت عليها ال produit. وهذا الشيء اللي كاين البنات وحق الله العظيم الا قلت لكم نعاود لكم بحال القصة. ايوا صافي داك الفران ديال الضو البنات تا هو ناوية ان شاء الله نشري ليه دوك اللعيبات اللي قلت لكم. غادي نعلقو، شاد ليا حدا الثلاجة، شاد ليا ديك البليصه، قلت غادي نجيب ليه دوك الحديدات باش يتعلق، وغادي نعلقو الفوق حدا الثلاجة. المهم نهار ان شاء الله نشريهم راه غادي نبارطاجيهم معكم. ايوا هاد المجرده دايرة فيه الطاج، دايرة فيه الماس وداك، المهم ماس ودوك المعالق، المهم داك التخربيق ديال الكوزينة دايراه تما في داك المجر ديال الميكا. وهذاك المجر ديال الخشبة البنات دايرة فيه على الكيسان، معمراه بالكيسان والمعلق ديال الضيف، هادشي اللي درت فيه. ايوا صافي اختكم دابا كنضي الكوزينة صافي، بقى ليا عاد لافابو تا هو ندوز عليه بواحد الحلفه ديال الجافيل. هذا اللافابو ديال البديعة البنات زوين صراحة الله، تندوز عليه عا شوية ديال الجافيل. ها هو الا بقى واحد اليومين ما درتيش ليه واحد النقطة ديال الجافيل تيكحال صراحة الله. ولي نهار تديري ليه جافيل هادشي ديال القرعة كيرجع بياض البنات. وانا ما كنديرش عليه باش يولي كحال ولا شي حاجة، ديما كنبعد عليه باش ما نجروش. هادشي اللي كان البنات اختكم كنخمل والله العظيم البنات الا بعض المرات كتنوضي كتكون عندك الطاقة الايجابية باش تخملي وتنقي، بعض المرات كتنوضي عاد تقضي وتعدي وحق الله. كتوقع ليا بعض المرات تنوض مهلوكه صافي ما فيا ما يدخل ديك الكوزينة، كندخل كنطيب اليوم داك الطياب ونغسل المواعن، المهم عاد ضروري اللي كندير ما كنقيس حتى شي حاجة. وهذا الشيء اللي كان البنات اليوم اختكم صافحه الطاقة الايجابية، قلت غادي نشارك مع البنات باش اللي عندها شي تخمال، اللي عندها شي شغل تنوض تقضيه. قرب العيد وراكم عارفين فاش كيقرب العيد الكبير راه كنخملو كنغسلو ميعنات، المهم داكشي كلشي خصو يتنقى ولا على حقو طريق. والله العظيم البنات حنا الا جا رمضان نخملو، جا العيد الصغير تبنا كنخملو، جاي الصيف جاي البرد، والله العظيم الا تهلكنا واهلكنا صحتنا. والله العظيم هادشي راه كيتكرر يوميا يوميا، كنقضيو الشغل ويني يوميا كما قلت لكم كتهلكي صحتك وحق الله العظيم البنات. بنادم يولي ميك مرة كما تتشاهدوا. غادي نمسح هاد البلاكارات حتى هما، هذاك الباب البنات تحل ليا ما عرفتش كي غادي ندير ردو صافي، عاد كيتفاوت مع خو صافي ما كيبغيش يتسد. قلت يجي النجار يشوف ديك البيزاكرات، بعد البيزاكرات الجداده البنات صراحة الله ما كنعرفش اليوم une fois كيتحل صافي كيولي مفاوت مع خو. ايوا صافي اختكم غادي ندوزو هذيك الحلفه، هذيك الكتانه غادي ندوزها على هاد البراكارات هادو، رشيت عليهم واحد ال produit صافي وكنمسح بديك الكتانه. ايوا صافي هادشي اللي كاين اختكم. رديت الكوزينة رديتها كتشقشق يا اختي، شحال كتكون زوينة الحاجة فاش كتنقى وكترجع تطرفي كل حاجة بلاصتها، كترجع الكوزينة يا سلام. كما تتشوفوا المعنى تعمرت الشبكة. ايوا دايرة دوك ديال العطريه تما بين ما يسهل الله ان شاء الله يا ربي نشري هذوك ديال العطريه ديال inox. هادشي اللي كان البنات، وغادي نحط الكانون الجديد ديالي يا اختي ان شاء الله باذن الله. ايوا الصاله كما تتشوفوا حتى هي خملتها، باقي ما نمطش. وهاد البيت هادي ديال البانكو اللي كنت دايرة فيه دوك السديدرات البنات واللي تفرجت فيها على المون صراحة الله. وغادي نوريكم واحد الجو في برا ما هو ما كاين غمامه البنات، كاينه الضبابه مسخونة الشمس، ما كايناش حتى والله العظيم. ايوا صافي، الدار كتشقشق والبيت ديال الدراري حتى هي نضيتها كما تتشاهدوا. داكشي اللي قسم الله. ودايره لهم هاد البلاكار البنات، قلت نبارطاجيه معكم. صراحة هاد البلاكارات البنات، والله العظيم الا كنصح اي وحده كتبني هكا باقا بني جديد دير هاد البلاكارات هادو، راه هازين ليا العجب. وحق الله العظيم البنات الا هازين ليا العجب. عندي بلاكار في بيت ديال الدراري، وعندي بلاكار في بيتي انا ديالي انا، فيه 4 البيبان وهذا فيه 3 البيبان. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كلشي عا النقا والتاويل. راكم عارفين الحاجة فاش كتوليها، واخا باي ابسط حاجه، المهم كترجع زوينه. وغادي نعمروها الترموس هادي. شكون اللي عنده الترموسه في الدار؟ حنا ضروري كتكون بهذيك حل سد ديال الثلاجه، كنهلكو الثلاجة ما كتبردش. قلت وشريت هاد الترموسه هادي، كندير فيها قرعه كنبقاو نشربو صافي. منين تتخوى تاني كنغسلها بنقيطه ديال جافيل وكن نعمرها. ايوا صافي، قالت لك بنتي غادي ندير واحد الكيكه. هي بنتي كتصاوب واحد الكيكه، قالت لك ماما تشهيت شي كيكة نصاوبها. قلت لها سيري يا بنيتي صاوبي، انا راه تهلكت هذا النهار مع خملت. صافي اختكم مهلوكه. مشيت انا تكيت، قلت لها وسيري. قالت لك غادي نصور، قلت لها صوري شوية ونقول زكا غادي نوض نشد لها التليفون، تمشي تطيح ليها التليفون. اختكم داك التليفون اللي عندي هو والله سبحانه وتعالى الا مشات تخسر ليا. راكم عارفين الظروف دابا، كلشي مزير، كلشي قاصح، وجاي العيد الكبير، راكم عارفين العيد الكبير فين المصاريف. قلت لها واختي لا تمشي تطيحي ليا التليفون من السبوره ونبقى بلاش. وهذا الشيء اللي كان. كما تتشوفوا راه دارت البيض والسنيده، غادي تطربهم مزيان وغادي دير المهم المقادير كاملين. وغادي نخليكم مع la vidéo، نرجع لكم. ايوا صافي البنات، كما تتشوفوا بعد ما طربات الكيكه، دهنات ديك المقيله. قلت لها ديريها في ديك المقيله، ما عنديش دوك المولات ديال الدجاج البنات، باقي ما شريتهمش، ناوية ان شاء الله نشري شي واحد هكا. ايوا قلت لها ديري عاد ديك المقيله كتجي فيها الكيكه زوينة. راكم عارفين دوك المقلات ديال وجده كتجي فيهم الكيكه والبسبوسه زوينين. وصافي ودهناتها بشوية ديال الزيت ودارت ليها الدقيق. ايوا هي الكيكه دارت ليها واحد الطانيت من الفوق، جات غزاله يا البنات. غادي نمشيو ان شاء الله نشربوا بها القهوة. ايوا هادشي اللي كان. الراجل قال لك نمشي نجيب واحد شوية ديال الحوت نشويوه. ايوا انا كنشعل في الفاخرة البنات، ما تشهى، قال لي تشهيت الحوت نشويه في الفاخر. ايوا اختكم حنا كنشعلو دابا الفاخر في البالكون. ايوا وغادي نديرو الحوت. هادشي اللي كان البنات، هذا هو الروتين ديال اختكم، شاركت معكم من الصباح حتى العشية. ايوا صافي غادي نحطو داك السردين وبريريد ديال اتاي، الله يجعل شي بركة البنات. غادي نتعشاو به واختكم غادي تمشي، غادي نمشيو ان شاء الله نعسو. هادشي اللي كان، كنتمنى من الله يعجبكم la vidéo ديال اختكم. كما قلت لكم ما تبخلوش على اختكم بواحد ال like. الله يسهل عليكم البنات وعلى الجميع اللي كاع اللي كيتعامل معنا في القناه، الله يسهل عليه.